الزول في الأول السلام عليكم بونجور تو جيسبر قال بيان سكد نوغال غادي نهضر في لابري ماتش ايفيدامون مشيت لنا يظلي كنت سورتو في الشامبيونا بيسك يظلي لا جورني يظلي نزمر هاد رونسي شامبيونا ديجا شامبيونا وحدش اي ادنو غالا نهضر ايفيدامون في البروشان ماتش لا جياسكا كونتر الرجاء ادنو غالا في لا ديفيت اللي الرجاء دي شامبيونا كونتر الوداد الي ليميت انا الرجاء نتوالي ثنت نوالا ثنت نظرت فلاش انت دنو فلاش انت دير لا فيديو ياك دونك كنت ثلاث لايكيم تابوني مع لاشين الى بري ماتش ما نزمر كدنو غالا رابيدمون في الماتش ني يظلي لا فيكتوار لا جاسك كونتر ليكيب المقرا اولي ديو غالن صغور كونوي ديجا صغور كوي تبعنا الماتش لي رياكسيون كلان سي لو مونك ديفيكاسيتي في نهضر مي سي با لا بروميير فوا بيسك ميم لافاني نتا شحال يفردان سي با لا بروميير فوا الا البروبليم كاينين ليفيكاسيتي تاع لا جي اس كا انزرا باللي كرا دينين سي ان بروبليم دو سيستيم ولكن سي ان بروبليم دو جوار ولكن سي ان بروبليم داتاكون انت جو بونس سي ان بروبليم بلوتو مونطال كان يقلاو الا راه بروبليم دون لا فاسون امشي تبريبارين لي ماتش نا امشي تبريبارين امشي تونطرينين باسكو ولا باللي دون دوت ماتش ذي لا كوب دافريك à l'extérieur ça marque des buts 3 بوت اللي ماركين السمانه عدان نزرا بلي كونتر مكرا مارث ولد الماتش ناس نض مكرا جهدنا في كوتون سبور انت خاطي انت دري كذا سي با ماشي كنا ولد الماتش شاك ماتش يسعى لا فيريتي ناس اي نورا لي كونديسيون لو تيران خير كلشي يتلعب الطارطون هضرت فلاس برمي نوفمبر يموت ستاداكي اللي ديباسي دايا الا كان فاضي ستاداكي اون بو با افونسي دي ستاداكي سي امبوسيبل سافونسي لا جاسكا طونك تلاي بريمي نوفمبر ناخذ وثيت عاوده شحال لاغريسيفيتي اللي جوار المقرا سيتي فريمون بزاف بوغاش ولا لي زانترفونسيون ينس بون با دي جوار كي نو اوكين ريلاسيون لك ليتيك سبورتيف غراط وثلا جوار كينا يا فريمون دي كيستيون كون مش عارف لا ريبونس من ولي كاكي لا بليسيور مدان مي مدان نزرا بلي ستان جوار كي ني با كونسيرني بار لا كوب دافريك بالك on aurait préféré تبليسي راه مدان مي كي تقريبا وري بليسين سي لو جوار ونسعرا ونسعرا لي بابي باش غادي يلعب لا كوب دافريك مي بدانا ديو غالي شامبيونا البروشان ماتش يزمر هادي لي غانتيكي شامبيونا دونك سي با غراف دونك نسالم كان ديو لو بلو رابيدمون ابري نزرب لي لا فيكتوار اللي سيتي لو بلوز امبورطون المهم ربح الماتش ني قضلي لو ريزولتا قضلي سيتي تري بون خاطر ثورات نوض نهضر في لي ريزولطا الشامبيون يظلي لي ريزولطا اللي كاين لي ريزولطا سوها من مي ولا كومونتير يديو غالنا في لو سيستيم دو جو عند يوني نايد لو 352 سي لو سيستيم دو باز لا جاسكا جو بونس وكي ديكتب لنا كومونتير كي تابع لاشين جو لو سي زرا بلي تابع اذا كيني سي لي بروميير دي هضرن في لو 352 مشي ذاك ديفا دي تي في 4 تي في 8 خط ذاك فاليدي من نبض نهضر فلاش شحال يفردان بيسك نتريتي نديطاي لو سيستيم دو جو كي نبض نبضر لا كونكلوزيون بلي لافان et l'évolution يدير في كان النتيج سي لا فليكسيبيليتي تاكتيك عندها زمر ليكيب لا جاسك تلعبون 3 5 2 4 4 2 4 3 3 بلان ماتش تبدل دي شيما دو جو نولا شحال يفردان نولا شحال يفردان ناس كوساكيني دوبي كالكو موا سي لا بويسونس لا جي اس كا اباري لا كنزر باللي ديفوندرون 3 5 2 لا كنت ديفوندر 4 4 2 ماشي كيف كيف سي بوكو بلو ديفيسيل ديفوندر ثلاثه لي ديفونسور غيني لاقاش الا قادر يست اون كولتور ديال ليكيبي باش ديفوندر 3 5 2 طون كي سي راي دونك لافان يبغى ياتاكي 3 5 2 سي بوكو بلي فاسيل اتاكي سي لي بيستوني سي لي دوني اللي مبنش لي فاست فكات بلوس دو ليبرتي تسرسل دو جوار راي تكوفرين كما رايح وقاس تكوفرين لا مونتين لي جواركي كو تاتاكي دون 4 4 2 الا قاد يلي واقي الا قابر تخمض مشي راي لي لاترال دونك ادي اتاكي en 3-5-2 en phase offensive, mais en défensive elle est défendue en 4-4-2 XL, c'est beaucoup plus facile, les automatismes en la défense en 4-4-2 c'est beaucoup plus facile. Voilà le football c'est ça la patte la vanne ولات ذاكي ذي البوان يجيني تكتيك اسونسيال بريسيدنا وثرا الشامبيون لي ريزولتا يقدروا اللي خلال لي ريزولتا هي رسم الخساره نصوره فوالا سمعنا عندنا فرح مثمر فرح فوالا الخساره نصوره ذي سي اس سي الخساره نسطيف ذي مدي 3-1 3-0 لا فيكتوار لمسيا لا فيكتوار السي ار بي كوميم امبورطون مليح لا فيكتوار كي ال سي ار بي
بلوس لو نول واخد من قال لمسيو لكود لوسما او نتارونجي راني لمسيو ني لوسما اي لمسيو كومونسينا تصوبو ديال الريتم ماشي كي قلت لمسيو ولا كونتر سي ار بي سي فريمون صوب مليح مليح ديال الريتم اوكان ريتم نزارك شامبيون يا اوكان ريتم مي توريك لي زيكيب تورا بدات تسالين شي طاح ديال الريتم دي شامبيون كان ما نظره في السي ار بي ولا بلي صافا صا ريكوبير شويه مي سي دي بون ريزولتا خاطر كثر الشامبيون اللي رولونسي وما نولي الكلاسمون هنا بلي السطيف التانثورا 3 بوين كان دو سي ار بي و سي ار بي ساعه ماتش دو روتار ولا جاسكا 8 8 45 بوين و 9 ديال غنتيك 3 ماتش دو روتار دونك مازال الزمره دالي داو الزمره تلعب في لا دوزيام بلاص يمكن يبغي غزرا كبلي السطيف ابري الديبي دو سيزون بلوس دو 20 ماتش 20 25 ماتش 20 22 ماتش 23 ماتش لا دوميناسيون ربحن اتصروح الشامبيون المومون يغيني سي فريمون اسني واعر مليح باسكو لو نومبر دو بوين دافونسي اللي نسعان ونتولي الخساره بلوس الخساره المولوديه الخساره في الفيرتايض لي بيرد دي بوين كي لي ماتش نول هذا ندم من فلاس مليح مازال 9 جورني دونك كلشي زمره يضرو ميم ليكيب الصوره ميم ليكيب المسيوت زمره تلعبها في التيت نظرات سي تو تي بوسيبل دون 9 جورني تو تي جورني شامبيونا 8 جويي رثيلي لا جي اس كاري يلعب نورمالمون كنت سكيكدا مي الماتش روبورتي بيسكو لو 10 سيتي لا كوب دو لا كاف مي لا جورني دي غادي يدير الماتش او اس اس سي ار بي دونك فوالا الشامبيونا يزمر داكي دي غادي تورونسي كني زعما تاوي 6 بوين يزمر دو غال سي ار بي تديباسيوك سي الماتش دور طارني 9 كونترنا سي ار بي 9 ماتش دور طار كونتر لا جي اس كا دونك tout est possible derant faut rien lâcher toujours garder le rythme ثورا il faut se focaliser في لا كوب دو لا كاف داير ثورا نهضر في الماتش اللي نرجع كونتر ليكيب الوداد لا ديفيت ني ديال الديربي نرجع وقبل كان نهضر في لا ديفيت في لا كيستيون كاينين البروشان ماتش اللي قال لا جاس كان كنت نرجع الا قد نسلي لافاني دي هضرني دينا نيوت الحاجه كومام ليسونسيال الماتش كيني كونسيرنون الماتش كاين لا كوب دو لا كاف ام كري تولعب نا لو ديتاي يكزمر غادي يفدلك لو ديرولمون ينس از نسل اي لافان déjà on ne sait pas comment les deux équipes vont aborder le match donc est-ce qu'il y en a une qui va être plus avoir plus de stress que l'autre par rapport à l'événement tout va être ça se joue aussi sur le contrôle émotionnel être capable de jouer à son meilleur niveau le jour J à l'heure H pour un match de cette importance c'est déjà un gros paramètre d'une finale donc déjà يعني ورد في البوين دو في مونطال باللي وين راه يخشم ديال الماتش راه وين راه كاناليزين زمرنا دي يفهم بلوس ليموسيونيل يسعو لا بريسيون ياتي كادر ياتي ريغلي زوينه راه يربحان ليكيب راه يخشم سوا لا بريسيون سوا تخلع سوا توقع تخلع سوا لا كونفيونس تسعو على لا كونفيونس يزمر مليح تخسر دونك كل تخلع عاود تسعو على لا كونفيونس تزرس لي كاليتيني غتكشمض كونسونطراسيون ولا شي قلان غتكشمض تلعب هذا الماتش كاين سي ان بوين دو في مونطال داير لي ونو كومونتير نظني يدي هضر يدي يكتبني نيد الا لي جوار لا جاسكا دونطرينا في لي بينالتي بنبوطا دي اونطرينا في لي بينالتي يمكن عايشيد دواكيد الصح دايرني كي قد انا لافاني الصح سي لافون ماتش وقبل هذا يبدو الماتش لابروش ديال الماتش مكره تجيري لا جيستيون الناس باسكو لي بينالتيز مرات تونطريني ضل حياتي كمان تونطريني تكثر لي بينالتي تتماركي اديو الماتش تساوي لا بينالتي تاعراتيت ميسي كوب دي موند 2018 الناس خمينا انترفيو الناس السمانه كمل تونطريني لي بينالتي والراتا غير ولا ديون يتيري واحد 1000 بينالتي ماركاتنا بويد بريمير ماتش كوب دي موند بويد بينالتي راتات وكتي ثالث الماس دونك شغل الموموني ماشي الموموني زمر بنبوطه دي ولا حاجه راه فو با كي زعما نكشم الا قاد يبريباري خاطر ما بريبار لي بينالتي صافي شي ناس قبل تحضر لي بينالتي زعما تحضر لي بينالتي ولا ريسامون لاسبان ليكيب لا سويس ثبك خما كل جهديس باش تساوي ليكيب الاسبان لي بينالتي تبدا الاسبان تبدا لي بينالتي تربح الاسبان دونك سي زعما تبريبار الحاجه مثلنا قد تجيري سي مونطال الا قد تجيري الموموني الا قد تجيري ابري راه ما نوض نهضر في ليكيب نراجع في الماتش كاع دان نهضر في لا فيبليس تاع مقارنه نراجع سي لي زيكيبيكس لعب نون بلوك با لي زيكيبيكس لعب نون بلوك با سي تغلق
لي بوين فور يعني استغلاقا لي كلو جونز نراجع و لا سويت قد نوغا اناليزي ليفيكتيف نراجع وحدش مي قد نهضر كان في الماتش كان قالوا الا دي بوين فور ليكيب نراجع سي رحيمي سي ان جوار يسعى بوكو دو موبيليتي ميم دون لو رول الناس تولي لو ميم رول يسعى لك بن سايح سي اون بو كومباري لي رول انسان داخل الاستاد مي رحيمي بوكو بلوس بيركوسيون بوكو بلو رابيد لي بريز دو بالي الناس يتساوي داغ ليسباس يسعى لا فيتاس مي ما تغلق راس لي كوتي نتولي الرجاء يعني فابلست مقارنه مليحه كراي الجو تخدم من الجو ابري ليكيب الرجاء تسعى ان اريير ان اريير دروا وقيس لعبني الماتش كيني عندنا كونتر الوداد سيتي ان بولفار ضام مقارنه مليح مونك دو كونسونطراسيون يخلع ايفيدامون الا قد نهضروا هضره فلاس سي لا كاتريام فوا هضره فلاس لو نيفو الوداد سي بوكو بلو فور كو الرجاء اسوا ساكيني نوالات لا في لا حوثيو يخدمك كي يبغى على ان جوار مينا وين ناز ما تداوض ما كيقول لي لو بروبليم اوفونسيف بلو رابيدمون على كل حال ان جوار مينا كي la mobilité, les passes décisives, les buts, toujours dans la créativité, la phase offensive. Donc, souffler مليح on a vu les problèmes, les actions, l'équipe n'a raja, mauvais placement, techniquement خصن, et même dans les 1 contre 1, tu vois toujours خسران les duels انسان ذي الماتش كاينين قومان مليح d'ailleurs من فرج الماتش ني زمرات كسو اون ا دو اكسيون دا رجاء ريالمون ثبط بغات تيري سينو قوما تكشم داخل لي 18 ليكيب الوداد قوما تبينيتر تسيا تكشم توجور لاثنين ثلاثه اربعه لي جوار اي غير ان بلوك با استغرق لي زيسباس الى الرجاء استقامه كري الجو سي لان دي بلو غرون بوين فابل تاع الرجاء ابري ما ردنا غلط نهضر في البروشان ماتش سي دون لا كونتينيتي اسكو ليكيب كاين الرجاء ليكيب لاجياسكا ثينا راه يجرين مليح ند لا بريسيون مي ما راه نولي كاين دي تشيلين او ذينا راه نحوس دون لا لوجيك ما نكش كان لا لوجيك يتقال ظل الرجاء اي لو فافوري ذي الماتش كايني اي طون ميو ينكوني باسكو لو فافوري فدير بوكو بلوس دو بريسيون ثورا شنو tu concentres وين الفافوري يكون يعني با فافوري يخشم il faut tout donner تقدر كلش après évidemment 90 minutes 120 minutes tout peut arriver كبالو جاونا الماتش ولاش داشو زميرا نهضرو كلشي زميرا يهضرو et c'est du 50-50 كاين تدينا لافان ce n'est pas du 41 c'est 49 51 mais c'est du 50-50 les deux équipes زمان تداو la compétition هاكي et ça va se jouer beaucoup plus sur le côté mental même si زمرا غادي نلعب physiquement تولي على جاسكا beaucoup dans un meilleur état que la Raja et نتولي بزاف يتكفون لي ماتش و كونتر اتاك ماريلين خسران مايلين تزالن في ريزولطا ومايلين تزالن ماركين سا ديباسي الولات كونتر يوسفيا ديباسي 60 مينوت وماركا ضرانا 60 مينوت مازال تزاد في الريزولطا لي كونتر اتاك كامينه تبعنا الريتم دونك فيزيكمون نوهم مش رجاء كي تي مويغينين مارس مود فيفري لست une équipe supersonique et finir كي championnat la préparation maintenant la préparation ou les jusqu'à la préparation Inès porte ses fruits مازال تورال porte ses fruits elle va porter ses fruits inchallah le 10 elle va porter ses fruits اكني لقى الحال ذي البنين بغض تقرا لا فيديو هاكي تورا لي رياكسيون نون سور لي دو سوجي هاكي سورتو سور لو داني سوجي هاكي المونطال في البروشان ماتش دنو ثورة ديال لا كونتينيتي نهضر غير في ليكيب ديال الرجاء لا كومبويس واش من هادشي من ذي الماتش كاينين لا كوب دو لا كاف ونهضر ديجا في الرجاء الين دي مازال انتريسيسنت باسكو نورمالمون يندير نربح كونتر ليكيب ديال الرجاء لا ليغ دي شامبيون لي جروب كسنا بينالتي اون لي زاموز لي سيني كومن اكزيستينا راك الرجاء ديال الماتش وكشمن دي ديفوندين كونترنا دونك كاينين دي لي بول وكادنا ثورة ديال انتيك نثني زران ذنوا كذا لعبنا زران شو لا جياسكا دونك فوالا نبدا ثقيره كون دينا ثاني مير ثنون ورثم لي صحيح